أبدا على حبيب. نشكر مؤسسة FGRF وجزاهم الله كل خير. وجميل سيدنا النبي وجميل. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا الكريم. نتقدم بجزيل الشكر والعرفان إلى مؤسسة FGRF لمساهمتها الكريمة وتبرعها الكريم بتوفير وجبات طعام ساخنة عبارة عن رز ولحم توزع للأسر النازحة والأسر المنكوبة وأصحاب البيوت المهدمة في قطاع غزة. اليوم السبت الموافق 13 من شهر رمضان المبارك 2024. قمر سيدنا النبي قمر وجميل سيدنا